اول شيء اللي مغربي بان عندي هنايا، من اي مدينة كتشوفوني، وديما مغرب، وحتى اللي كيحب المغرب باي دولة يقول لي من اين دولة كيشوفني، وديما مغرب ومربوح ان شاء الله، مربوحه ان شاء الله. والله يكثر حسادنا. وكنقول اسود الاطلس فرحتونا، المنتخب المغربي هز بالرايه ديال المغرب ومثلنا في المحافل العالميه، ولا العالم كامل كيعرفنا، زادوا عرفونا اكثر. ومبروك وفرحتونا، فرحتوا مليون مغربي، مليون مغربي. ان شاء الله يا ربي الله يفرحكم. ودابا ندخلوا في الموضوع نتاع السي محمد والبرازيليه، تلاقاها ما تلاقاهاش، علاش كان غابر كاع هاد المده؟ يعني فص ملح وداب، يعني كلشي كيقلب على السي محمد والسي محمد ما باينش. علاش يا السي محمد ما بنتيش حتى فات واحد المده؟ واش محمد مزوج ولا ماشي مزوج؟ واش فعلا البرازيليه تزعطت فيه ولا غير كانت باغية دير ال buzz باش تطلع لهذاك الحساب ديالها؟ let's go، غادي نبداو على بركة الله. قبل ما نبدا، اللي مازال ما دار لي اشتراك يشاركوا في القناه، الله يخليكم. غادي نحط لكم هنايا، شوفوا شحال راني واصله. محتاجه الدعم ديالكم، اي واحد عزيز عليه، حتى الا ما كنتش عزيزه عليك راه ما تخلصت شي حاجه، ديروا لي subscribe وكتبوا لي في les commentaires اي مدينة كتشوفوني وشنو هما المواضيع اللي نهضروا عليهم. يلا لازم. ايوا السي محمد، وشنو غادي نقول لك؟ واقيلا حتى انت سحرتي لنا البرازيليه اللي بقات كتهترف. راه حنايا السحور نتاعنا صعيب يا اختي، طلبوا التسليم، وهذوك اللي كتعذب علينا وراكم كتنبحوا مورانا راه تجيبوها غير في راسكم. راه حنايا الشرفة الحرار اللي ما يدوزو عار. البرازيليه يا اختي غير جلس قدامها السي محمد، غير جلس قدامها يا اختي، ام السيد مثقل. البرازيليه بقات كتهتر محمد وجيبوا لي محمد. شوفوا من بعد مسكينه ما دارت شوارع امريكا كاملين كيف ما كتشوفوا هنايا يا اختي، شوفوا لي هنا دارت شوارع امريكا كاملين، سولت البويض، سولت السمر، سولت الجابون، سولت كل شيء، الاجناس سولتهم على محمد. ومحمد الا بان سيد ولدنا متقل الرزانه. تعلموا تعلموا يا وليدات بلادي، تعلموا الرزانه، راه قد ما رزنتو قد ما كتعطيو القيمة لراسكم. هنايا مشات حتى لعند هذا ال youtubers ولا الانستغرام، المهم انا كنتبع في الانستغرام، تلفت ليه حتى سميتو، كتسولو على محمد، قال لها انا راه ماشي محمد. ومن بعد صافي ما لقاتوش، عيات، عيطوا لها في التلفازه البرازيليه كيسولوها على محمد. هنا كتقول لهم راه تلاقيت بشاب مغربي محمد، جلست حداه، كان هو في وسط هذوك البرازيليين كامل، هو الوحيد المشجع المغربي. حاولت كما قلت لكم، حاولت كتستفزو باي طريقه، بصح محمد متقل متقل. والمفاجاه البنات، من بعد الدراري من بعد ما عرفتش شحال فات، وقيله فات شي 4 ايام، 5 ايام ولا شي سيمانه، ومحمد واخيرا يظهر ويبان عليك الامان. حنايا قلنا محمد راه في عداد المفقودين، حنايا قلنا محمد راه عنده الحكومه، شي حكومة هذيك هي دات له الزط مطفط، هزاتو السيد غبراتو. بالنسبة للناس بزاف نتاع الناس اللي كيقولوا دارت به ال buzz، انايا من وجهه نظري ما كنظنش انها البنت يلاه مبديه. لا، البنت déjà عندها، مني مشات المونديال كان عندها 8 فاصلة شي حاجة مليون، يعني كانت غادية ل 9 المليون. ملي مشات هي لهذاك، قبل ما تمشي كان عندها تقريبا 9 المليون، يعني البنت ما محتاجاش انها حتى يجي محمد ودير به ال buzz، يعني السيدة واصله. انا كنقول تزعطت، سمعتوني، تزعطت بصح. شوفوا هنايا منين غادي تولي للدار وغادي تهضر مع صاحبتها، شوفوا صاحبتها كتقول لها شوفوا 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 شوفوا. المهم خليكم مع الفيديو، غادي نسكت شوية وشوفوا نتوما الفيديو وقراو شنو غادي تكتب مسكينه. الحب ومن الحب ما قتل. يا فرحه ما تمت، قالت لها راه عرفتوا باش هي تزعطت فيه، باش الناس يقولوا راها دارت buzz، يعني هي لو كان ما كانتش مهتمة به اصلا ما ديش تفيزيلو على واش مزوج ولا ماشي مزوج. يعني هي عجبها الدري، ضربت واش السيد عنده الخاتم في الصبع ديالو ولا ما عندوش الخاتم في الصبع ديالو، فهمتوني؟ هنا كنقول انا يا السيدة مزعوطه تزعطت. وقعت لشوشتها، وقعانه يا اختي وقعانه، هي لهوي هي. المهم بعد هاد الشيء محمد حن قلبو، السلطات العليا والمدام والمحكمة طلقاتو يا اختي، قالت له يلا سير غادي نشوفوه هنايا. واخيرا اتصلت به، داروا فيديو جماده، وصدق محمد عايش، اللي كلشي كيعرف كيبغي يعرف محمد شنو فين كاين وفين عايش. محمد عايش في la Suisse، OK، هو عايش في la Suisse وخدام في la Suisse. هنايا كيقول لها انا راني في la Suisse وخدام في la Suisse. هنايا فرحانة ما قدتها فرح. واللي وصل حتى لهنايا ونعرفو كمل الفيديو كامل، ناري ما ديروش على التشعكوكه، ونعرفو كمل الفيديو كامل، يدير لي good vidéo، ديروا لي good vidéo باش نعرف شحال من واحد كمل الفيديو ديالي وشافني حتى الاخر. والناس اللي نجحوا في البكالوريا مبروك عليكم، والف الف الف مبروك، كنموت عليكم كنحماق عليكم. وكتبوا لي في les commentaires، بغيت الكل يتفاعل معايا في ال commentaire، كتبوا لي اينا موضوع بغيتو نهضروا عليه المرة الجايه. ويلي اجيو لهنا شنو، bye bye. اهم شي في الفيديو كامل هو جبت لكم المراة ديال السي محمد، ولدنا محمد، اللي هي متزوج بسويسريا، هو ساكن وعايش ومتزوج بسويسريا. اللي ما عارفينش، الا شي واحد عارف هو الاصل نتاعو منين، بلا ما تكذبوا وبلا ما يطلع هذاك اللي انتحل الشخصية نتاع محمد. محمد راه باينين الملامح ديالو بلا ما تطلع الموجه اخويا. كنقول لكم كنبغيكم، كنحماق عليكم، وكيف ما قلت لكم قولي لي شنو هما المواضيع اللي نتكلموا فيهم المرة الجاية. bye bye.